وفي نفس الليلة اعتقلوا رجل يدعى راشد الماني. كما علمت لاحقا أن النقيب عمر نزار من قوة المهام كان مهتما جدا بزوجته. أنا اليوم دا تشوف الهجمة اللي شانيها ضدي بهذا التوقيت وبهذا الوقت، وما أعرف شنو سببها.